Zoti ta shpërbleft, Allahu ta bëft kabul falën, Inshallah. E në Ramazanin. أشهد أن محمدا رسول الله. كيف حالك؟ الحمد إن شاء لله، كيف الله أنت؟ بخير حبيبي. أنا حبيبي. بارك الله فيك ان شاء وياك. الله حبيبي، جزاك الله الف خير. جابت لنا مي الحجي، هذا لي وضوء؟ صيام، صيام رمضان. صلينا المغرب وهذا فطورنا ما شاء الله المبارك. شوف موقع الحالي اني وين انت، في قرى دول البلقان، في قرى البانيا، بنص الجبال، في اعالي الجبال، واماكن وعره، ناس مسلمين لا يتكلمون العربيه. You speak good English. السلام عليكم my brother. السلام عليكم. شوف غروب الشمس من هين ومن هين ومن هين. الله يا الجمال. عليه عاب الخلف بالبهتان لشيوخهم ولما عليه قد مضى أسلافهم في سال. يا اخوان، البانيا عباره عن جبال جبال جبال، يعني وين ما تروح جبال، يعني مو انه والله بس مكان واحد بيه جبال، كل البانيا عباره عن جبال، والمدن بين الجبال والقرى بين الجبال، كلها جبال، سلاسل جبال لا تنتهي. شوف هالمنظر واستمتع وانت تسوق بين هالجبال على هالشوارع الحلوة. الله يا سيدي، منظر ولا اروع. تفوز البانيا والله تفوز. الله يا اخي، قسما بالله العظيم تحس حالك انت راح تختفي بين جبال، تحس ما في شارع، يعني ما تحس انه في طريق ودنيا وانت قاعد تمشي على طريق، تحس حالك انه انت راح تختفي بالجبال يا اخوان. شوف شوف شوف، استمتع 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 يا اخوي المسلم، استمتع. الله. والله يا اخوان، مع انه البانيا دولة فقيرة، يعني شوف شلون مشتغلين شغل رهيب. يعني البانيا تعتبر عن جد دولة من الدول الفقيرة جدا في دول البلقان او في اوروبا يعني بشكل عام. شوف الشغل شلون، يعني حافري لك الجبال، ناحتي لك الوضع، مهتمين حتى بالسلامة مشان ما يقع حجر او يقع قطع صخرية من الجبال. يا اخوان اقسم بالله الطريق رعب رعب، قسما بالله رعب. يعني شوف شوف النزلات شلون، يعني بدك تنزل وانت قاضب قلبك، يعني الوضع جدا خطير. ما توقعت لهالدرجة. طريق يعني من أعلى الجبال ينزل بشكل متعرج إلى القرية أو إلى الهدف اللي احنا رايحين عليه. شوف شوف، وصلنا القرية يا اخوان، الجرية في أعالي جبال ألبانيا. وصلنا يا اخوان، احنا اليوم قرية مسلمين في أعالي الجبال، في أعالي جبال ألبانيا، بين الجبال موجودة القرية، حرفيا على الجبال وبين الجبال. الطريق كان جدا وعر توصلها. اسم الجرية سال باستار. خلينا نشوف الوضع هين كيف بالجرية، ونشوف إن شاء الله أهل القرية وكيف راح يستقبلونا، ونشوف شنو الأمور. هسه أظن ما ضل شيء على صلاة العصر. أنا برأيي خلونا نتجه إلى الجامع نصلي العصر، وبعدها إن شاء الله نشوف إيش فيه. طبعا هاي الجرية يا إخوان، هاي ساحة الجرية، جرية أغلب سكانها مسلمين، ونشوف كيف يوم رمضاني مع أهالي القرية بإذن الله. السلام عليكم. ما يرد الحج، سلمنا عليه ما رد. طبعا ما ضل شيء على صلاة العصر يا اخوان، خلونا نروح للجامع ونشوف كيف الوضع وكيف الامور هناك بالجرية. طبعا الجرية جدا بسيطة يا اخوان، يعني فيها بساطة مو طبيعية. هذا هو جامع القرية يا اخوان، خلونا نروح نفوت ونشوف كيف الامور. ان شاء الله صلاة العصر شغالة، او ما اعرف امتى تصير العصر، يعني انا جوالي اعطاني انه صار العصر، اظن هسه على العصر. بسم الله. جامع قديم يا اخوان. شاء الله نلقاه مفتوح عشان نفوت نصلي. السلام عليكم. Is it open? مسكر. مغلق؟ مسكر؟ Nobody there؟ جماعة ما أعرف، كانت الحرمة هنا واقفة تنظف، ما ندري. خلونا نشوف إذا الجامع مفتوح ولا لا. ما لقيناه مفتوح، بس كنا نتوضأ سألناه على الوضوء. السلام عليكم حجي، كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. Mirë. أنا من سوريا. تعرف سوريا؟ Nga kush ka? سوريا. You know Syria? Syria? Urdhë? تعرف سوريا؟ سوريا؟ أنا من سوريا، من سوريا. من سوريا. Yeah, from Syria. You know Syria? ما تعرف سوريا؟ Qofsh me jetë, qofsh me jetë. Okay يا حجي. Qofsh me jetë, se nuk ta kuptoj gjuhën. أنا عبد الرحمن. You حجي؟ Hysni, حسني. Hysni. حسني. طبعا يا جماعة الخال اسمه طلع حسني، قاعد أقول له اسمه عبد الرحمن بس ما قاعد يفهم عليه ولا يفهم عليه. الحمد لله مسلمان يعني. You're Muslim, right? Iman shyqyr Zotit. الحمد لله. Alhamdulillah. الحمد لله. The people here in the village Muslim. بيوت جيران. Tiranë. Yeah. Po, Tirana. Not Tirana, no, no. Here, here. In the village, all Muslim or just the for you? Ta kuptoj mirë, nuk ta kuptoj. حجي أنا no problem حجي، no problem. جابت لنا مية الحجي، هذا لي وضوء؟ Po, anë merr, se ka në ko, po. صيام، صيام رمضان. Është i ai Ramazan, Ramazan. E, jo, jo, po, për abdes. Okay. For وضوء، وضوء. Me Ramazan jemi në ne. For وضوء. He, he. شوفوا الحجية والله العظيم قسما بالله أحسن ناس. قلت لهم أريد أتوضأ، جابت لي مي. شكرا حجية، شكرا، شكرا. Thank you. I can take this. It's okay? Urdhë? Is this? تقول البس شحال؟ Po, po, يا؟ po, po. اوه شكرا، شكرا يا اخي، والله جابت لي Një حتى stol, një stol. بارك الله بيكم. Merr një stol atje. بارك الله بيكم، بارك الله بيك يا حج. شوف الحجية تركض يا ول، ما شاء الله. يركضون ركض يا جماعة. عصر حجي، عصر. الله أكبر، عصر. عصر. الله أكبر، الله أكبر. إيمت؟ Duket se jo, a thret azani më? Jo, jo. Nuk është thret, po nuk e di se kur e ka kalendari. Është i kalendar atë se jo, nuk o thret, jo, nuk o thret sot. Okay، ان شاء الله خير. والله حجي لا افهم عليك ولا افهم عليك. Your صلاة here? E, Here? unë me thonë drejt, vi, unë nuk mund i kam, nuk mund i kam zbatu mirë me thonë drejt, vi një herë një javë, një herë një javë, vi, vi në falem këtu. Okay. Okay، ان شاء الله خير. Sën kam ardhë kështu me ardhë shpesh, se njeriu ka detyrë 5 kohë në ditë, 5 kohë. اها. Sën nuk mund i kam ashtu, anë vi një herë në javë. Vi. ان شاء الله خير يا حجي، ان شاء الله خير. Hajde, inshallah na. لا حجي لا افهم عليك ولا تفهم علي. ان شاء الله يا حجي كلها خير باذن الله. Amin, inshallah. Me Zotin e madh, inshallah. Na. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. This is your home? Po, kjo është shtëpia ime, po, kjo këtu. هذا بيت الحجي يا اخوان، وهذه مزرعة. This is for you, yeah? Këta më kanë bojë shoqata, shoqata që ka bo xhamin, më kanë bo në mua të shtëpinë. اها. E se kom dhonë unë këtë trullin, këtë trullin tu. الله يفهم عليك يا حجي. Trullin e kësaj të kom dhonë unë. اها. E ne, që kanë bo xhamin, më kanë bo në mua në shtëpinë atë. Kupto ti? Si bon ta, bon në mua të. اها، يمكن قاعد فهمت منه انه هو يمكن هاي القاع له كانت وهو اللي سواها، او هو سمح انه يعني يصير بيها جامعة. انا هيك فهمت، ما اعرف. ان شاء الله خير. Zotin e. ان شاء الله خير حجي. طبعا يا اخوان بعد ما توضينا نقول بسم الله فتنا على الجامع. هذا جامعهم البسيط اللي موجود حاليا بالقرية هاي. حنصلي العصر ان شاء الله ونروح نشوف احوال القرية. في قرى ثانية يعني قريبة من هنا هم مسلمين وعندهم جوامع، ان شاء الله بلشي نقدر نزورهم. المنطقة هذه كلها قرى مسلمين، يعني ان شاء الله نقدر نروح، لانه هسه مثل ما قال لنا العم كان معانا يقول ما تقدر تروح بالسيارة. اللي فهمت منه الطريق غير يعني مو مزفت، ما بيزفت، ما تقدر تروح بالسيارة، صعب جدا. وبصراحة يعني أنا بجيتي للطريق لهين، الوضع كان جدا صعب. طبعا إنه طريق زفت ومزفت، بس فيها صعوبة والله. هذه مزرعة الحجي اللي كان عندنا فيها دجاج، فيها دجاجات ما شاء الله. كان يشتغل هين مسكين كبير بالعمر. هذا بيته ملاصق تماما للجامع. شوف المئذنة كيف مفتوحة. هذا داخل المئذنة مفتوحة. شكرا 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 والله، شكرا، بارك الله بيك، على راسي والله. ها حجي، كيف حالك؟ No Arabic؟ هتشيل افطار لا. افطار؟ ايه. Which time؟ لم افهم. I don't understand. T'as coupé. في ما فهمت عليه الحجي والله يا اخوان، ما فهمت عليه، قاعد يحاكيني ما فهمت حجي، ما فهمت، لم افهم. Zoti ta shpërbleft. Allahu ta bëft kabul faljen. ان شاء الله. E në Ramazanin. ان شاء الله. Eh. Inshallah na jep Zoti të mira. ان شاء الله. الحجي قاعد يدعي لنا يا اخوان. اي ساعة الافطار؟ Po, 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 iftarin, po, po. اي وقت، اي وقت؟ Time, time. ساعة، ساعة الوقت. Po shko. E ka kalendarin, po më duket se është nga ora 5:30. 6 pa 20, ashtu shko. قاعد نسأل ايمتى الفطور هنا اخوان. مشكلة ما يحكي بنوبة الاخ والله غير. E kam aty kalendarin, ta sjell. E kam kalendarin ke shtëpia. Ta sjell kalendarin. Calendar. Kalendar, e. Yeah. E. Po mirë, bjerë, bjerë, bjerë. والله جخ الحجي يا اخوان، قسما بالله طيب، صار ساعة يحاول يسولفنا، يعني هو يحاول يحكي معانا، يحاول يفهمنا القصة، يعني نحاول نفهم منه، يعني ان شاء الله نشوف شنو القصة. حجي، how old are you? ها؟ Ja, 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 ka erdhi ajo. Ja, tash ti ta shohim be kështu. Yeah? Ta shohim kalendarin tash. ان شاء الله. تمام حجي. يقول راح يشوف تشوف ال calendar موجود عليها المواقيت بالضبط. بس يا اخوان يعني ما شفت حدا بالجامع، يعني ما سمعت صوت الاذان. المفروض كان في اذان، بس الجامع ما بيه حدا ابدا، ما في اذان ولا رفع بيه الاذان. الساعة يا اخوان 5:33 يأذن الافطار. الحجي. 17, 33. 5:33, 5:33. ايش افهم عليك يا حجي؟ والله ما افهم عليك. 5, 5:33 minuta. ان شاء الله خير. شكرا يا حجي، شكرا شكرا، بارك الله بيك. اخوان بدنا نغادر الحجي لانه لا يفهم علي ولا يفهم عليه، وهذه زوجته ما شاء الله يعني يركضون قدامي ركض. قلت لهم اريد اتوضا، راحوا يجيبوا لي المي، والله هي تركض ركض والله، يعني فحاوة استقبال للضيف شيء ثقيل للاخر والله. حجي، السلام عليكم. عليكم السلام. Zoti ta shpërbleft. E ta bëft Zoti kabul Ramazanin. اللهم امين. يقول لنا ان شاء الله رب العالمين يتقبل رمضان. Zoti ta bëft kabul. E ne faljen, faljen e namazit. ايوه. Zoti ta bëft kabul. E të mira të dhash Zoti, mas, ku do që t'jesh, nuk di çfarë të them. والله الحجي يقول يمكن منو يعيش منو يموت، يعني ما قاعد افهم عليك والله يا حجي، والله ما قاعد افهم عليك. ان شاء الله خير حجي، بارك الله بيك، والسلام عليكم ورحمة عليكم الله. السلام، عليكم السلام. حبيب قلبي على راسي. Mira. ان شاء بارك الله بيك. اي اي Zoti ta shpërbleft. شكرا. Allahu mas ta امين يا رب اجمعين يا رب، امين، اللهم امين. Zoti kabul, امين يا رب. Ramazanin. امين يا رب. E të mira të dhash Allahu mas, ku do që t'jesh, të mira të dhash. صحيح يا حجي، بس والله ما فهم عليك. ان شاء الله خير. انا اروح اتمشى. Po, rruga, po, po, po. مشي شوي. Po, ايش؟ Viun deri te ku është desh, viun. Deri te ka i dyqani aty. ايش؟ Dhe aty. Edhe ale nga ke ardhur, ku e ke makinë, makinë, ku e ke? ماكين ماكين. Makinë, ha? اه. E. Rruga asfaltit krejtësisht asfalt. يا يا يا, يا. قاعد يعلمنا على الطريقة الحجي، فكرنا اني ما اعرف. تمام حجي، ان شاء الله خير. هاي كودرا. ان شاء الله. ان شاء الله خير حجي. It's okay. E ke krejtësisht asfalt. Okay. Kur bish atje poshtë. And Kur bish atje poshtë. Village no asphalt. Be, kur bish atje poshtë, ke asfalti, ke ajo rrugë kryesore, rruga e Arbrit, i thon. Atje do kthesh nga e djathta, kështu. Kupton ti? Ejwa. E, jo nalt, po kështu. Do të kthesh knena. Si të bish atje poshtë, ka ajo lugina poshtë. Ejwa. E, do të kthesh kështu. Si të shkosh në Tiranë. اها، okay. الحاج قاعد يشرح لنا الطريق يا شباب بالالباني. تعال عاد افهم، بس مشكلة ما اقدر اخجله والله. Anej nga ke ardhë. ان شاء الله خير يا حاج. ke ardhë. Ashtu. Po ne do të kthesh prapë. Kur bish te lugina poshtë, aty pastaj do kthesh nga krahu i djathtë, kështu. Si të iksh në Tiranë. ان شاء الله خير حجي. ان شاء الله. بارك الله بيك حجي. السلام عليكم. Hajde, Zoti ta shpërbleft. اي والله. Alejkum selam. حبيبي حبيبي حجي، السلام عليكم. Zoti ta proft mbarë. Allahu على راسي. اللهم امين اجمعين ان شاء الله. السلام عليكم. Bye bye. يلا جدتي، السلام عليكم ان شاء الله. بارك الله بيك، على راسي ما قصرتوا. يا شكرا شكرا. اخوان اهل الجري قاعد يلعبون. Yeah, you speak English? السلام عليكم. كيف حالك يا حبيبي؟ شنو؟ You speak Arabic? English? Yes, I do. A little bit. Are you Muslim? Yes. الحمد لله. You fasting? Yes. Yes? Good. There is another mosque to Salah here. Google Translate. There is another mosque, Yes, yes. another one. Not this, another. You know? No. Jami, Jami. Yes, Jami. Jami. Where is Jami? Not this. No, this. Another Jami. Where? Jami village. Where? There, Jami. Jami, yes. Yeah. But another Jami. I don't understand. Okay. ان شاء الله خير حبيبي. بارك الله بيك. Very good. السلام عليكم عليكم حبيبي. السلام. بارك الله بيك. Goodbye. Thank you. السلام عليكم. يعني يا اخوان الجري جدا بسيطة، ما بها يعني كثير امور، اشياء بسيطة جدا. مشكلة حتى عالم ماني شايف يعني. هذا المشفى اللي موجود في القرية. القرية تحس بيها شوي طمأنينة، راحة نفسية، تستريح. هذا شنو والله ما ندري. شوف الجبال. اسألهم إذا في شيء جامع ثاني يا إخوان ولا لا. السلام عليكم. كيف حالك يا حج؟ How are you? كيف حالك؟ No Arabic? Arabic? English? Arabisht. Yeah? Ja. English? السلام عليكم. How are you, bro? Do you speak English? No. No. Arabic? يا اخوان بمشروبات هنا ما نقدر نثقل عليهم بالاسئله، خاف ما يطلعون من جماعتنا ونتبهدل. حجي، جامع جامع جامي جامع. Oh, Jami. Yeah, not this, another one. Yeah. No, no this, no, another one. جامع. Good. Yeah. Jami. Another one. You, where is another جامع? Not this. Yeah. No this. Yeah. No, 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 no this. Another one. جامع. Jami. No, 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 No. no. It was what? Yeah. Ni one Jami. One جامع. Yeah. Një Jami. And another جامع village or here? Për virës një, një atje, kodër, Kodër? Shupal, po. Atje, atje. Kodër. There. كود. قاعد اسال وين بي جامع ثاني، يقول لي ورا الجبل، ورا after this. Yeah? Yeah. Okay. Name the village, you know? Name? Kodër? Shupal. Shubal. Shupal? Yes. Shupal. Are you Muslim? Yes. Yes. Muslim? Yes. Alhamdulillah, good. You fasting? Fasting? Ramadan? Yes, yes. You fasting? No, no. No. Yes. انت Yes. تصوم. Yes. ابن الحجي طلع يصوم بس الحجي مو صايم. السيجارة not good. No good سيجارة. Cigar. يقول ما اقدر، يقول ما اقدر اصوم لاني ادخن، بس دخان سيجارة not good. No. يا الولاد يقول لي تمام. Ramazan. Can you write there? شوبال. قلنا له اكتب لنا اسم الجرية الثانية اللي بيها جامع. جامع village. يشوفني. But village no asphalt, right? Asphalt rruga rruga asphalt no? Yeah, no. No. في جامع جامع. ماكينة with ماكينة؟ Yeah? Good. Good with ماكينة؟ Good, good. يا جامع. طبعا نفس الجامع قاعد يأشر لي على هذا الجامع، جامع فيليس، يقول لي مشهور. ان شاء الله خير حجي. I will go with ماكينة، it's okay. ماكينة بقى. حجي شكرا. أبتشي هذا ما يفهم علي. شكرا أرابش. أرابش شكرا، thank you. Albanish what? ألباني. Yeah. بقى. Albanish language what? شكرا، thank you. ما يفهم علي حجي. ان شاء الله خير حجي، ان شاء الله. زين زين بقى. ان شاء الله خير حجي، بارك. فيلز هذا مش هذا. فيلز. عادي عادي. I have car, I have car, I have car. ماكينة ماكينة. ماكينة نعم. تي. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, I have ماكينة. No. Yeah, yeah. الحجي ما يفكر عندي سيارة، طبعا احنا مستأجرين سيارة، راح نحاول نروح على الجرية اللي فوق ونشوف شنو الأوضاع هناك. يقول لي طبعا هم طيبين، قال لي ابعث معاك ابني يروح معك على الجرية الثانية، بس هو لا يفهمون علي ولا يفهم عليهم، اريد حدا يروح معانا يفهم علينا ونفهم عليه. يعني الوضع هيك ما راح نستفيد، نضحك على بعضنا ونضحك. احنا يا اخوان وصلنا جرية ثانية وجامع اخر. طبعا القرى اغلبا بهم جوامع. حاولنا نروح يا اخوان على القرية اللي فوق هناك، لكن الطريق وعر جدا والسيارة اللي معاي ما تروح، والهدف الرئيسي كان هي هذه القرية. مع كل الأسف لا أقدر أذهب. السلام عليكم، كيف حالك يا أخي؟ How are you? Are you okay? الحمد لله. Speak Arabic? Arabic? No Arabic? Arabic, Arabic. Yeah, yeah. No? No, no. No, no. Shit. English? Vetëm Albania. Albania. Ah, we love Albania, but Albania. no Albania. Jo Albania. No, no, no Albania. I'm from Syria. Nga jeni? Syria, you know? Syria? Syria. Syria, eh? Yeah. الحمد لله مسلم. انت مسلمان مسلم؟ مسلمان. الحمد لله. يا جميل. جامع. انت تأذن هين؟ تصلي؟ الحمد لله. صايم؟ رمضان. رمضان رمضان. انت صايم؟ Po, po. Yeah? Ramazan. Yeah, yeah, رمضان. Po. No رمضان. Ato Ramazan, Ramazan pish raki. Ti Ramazan, eh? الحمد لله. الحمد لله. والله رمضان اي اركض واروح واجي البانيا. زالباستر، زالباستر. بيرات، Bir. بي Po, po, po. وفيل فيل فارن. ماكينة، ها؟ ماكينة and fasting. No. You iftar here or at home? Unë iftar, po. Iftar in the جامع؟ Po, po, po. Po, iftar. Falet, ato dhe edhe buk. Iftarin. Shtëpia Your home? imja. Po, ما شاء الله. Po, po. Can we go? Këtu edhe në Tiranë. Dy shtëpia. Këtu edhe në Tiranë. You have two house. Dy Here and edhe Tirana. në Tiranë. Po, ما شاء الله. po. Fadil. فاضل. Fadil. فاضل، ما فاضل. شاء الله. أنا عبد الرحمن. Abdurrahman. عبد الرحمن. Po. Këtu, fle, këtu me makinë, makinë. سيارة. عندك Sijara سيارة؟ edhe policia. أنت بوليسية؟ Policia në Tiranë. تو. Po, ja, sistema, sistema policisë. اوه ما شاء الله، انت خطير. شرطي طلع يا اخوان، طلع شرطي. تيرانا. Shërbim, shërbim puna në Tiranë. Okay. Tiranë. But you shlaf here. Po, këtu vetëm gjumë, këtu gjumë. okay okay okay. هذا كلام كورد. okay، يعني عم نحاول نفهم بعضنا بالاشارات، يعني يمكن يروح هو يشتغل بتيرانا، ينام هناك، ولانه يشتغل موظف، هو موظف شرطي، ويرجع هنا وقت الفراغ على بيته الثاني بالجرية. الوضع زين حجي. What are you doing there? Here. تو krasitja, krasitja. قاعد يزبط الحوش تبعه، لقيناه يا لولة. اخوان. لولا ما شاء لولة، لولة. لولا. عفوا عفوا. سيارة يا اخوان. Hoxha, Hoxha. This is هوجة؟ هوجة. ما شاء هوجة عربي؟ Arabic. Ja, tash. جاي يقول جاي امام الجامع يا اخوان. Hoxhim. A di arabisht? Me translate. Ha? Me translate. E, është nga Siria, po ka qefin- This is the هوجة. Po, ماشي. هوجة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ الحمد لله، كيف أنت؟ الحمد لله، بارك الله فيك، ما شاء الله. وياك. شوية عربي. قليل قليل. قليل، ما شاء الله. 1 minute. okay، بده شوية الحجي التا يجي ينزل علينا. Hoxha vje fal. Fal tani. Falet. اها. Edhe هذا ato. القصد انه لا تروح، هيك فهمتوا انه لا تروح، افطر عندنا، ما ظل شيء على الاذان يعني. Po, ashtu do iki se shërbim. ها. شربيبي. بدك تروح؟ Shërbimi, po. Which time؟ شوي وتروح؟ حبيبي. Hoxha, بارك الله rini بيك. Bashk, bashk me ato. ان شاء الله. Rini bashk. ان شاء الله. Ja. بارك الله بك. Bar, حبيبي bar. father، السلام عليكم. ما شاء الله الجرية حلوة والله يا اخوان، بساطة عندهم، بساطة مو طبيعية يعني. شوف شلون امورهم، بيوتهم، تقعد تصفن لحالك بهالجو هذا، يعني الوضع مختلف تماما. Give me one حج يعني يساعدك ان شاء الله. ما يقبل والله. اعطيني اساعدك. No problem, no problem. لك اعطيني يا ابن الحلال، ما يقبل يا اخي، ما يقبل نساعده. هذا بيت فاضل يا اخوان، عنده دجاج ما شاء الله، دجاجاته، عنده انواع بط. وشوفوا وين ساكن، ساكن على سفح الجبل، يعني على اخر الجبل من فوق فاضل. قرى حتى ما فيها عدد سكاني كبير، لانه اكثر القرى بيتين، ثلاث، اربعة، خمسة، مو اكثر يعني. اخوان ضل شيء نص ساعة على الفطور، لكن الجو بارد يا اخوان. الاجواء بالبانيا بشكل عام في هذا التوقيت اللي احنا بيه، هو الشهر نهاية الشهر الثاني، الجو دافي بشكل جميل جدا، يعني اجواء ربيعيه، لكن هسه صارت بارده. خلونا نلبس لنا شغله ثقيله ونجي ان شاء الله. بركاته، كيف حالك؟ الحمد إن لله، شاء كيف الله أنت؟ بخير حبيبي. أنا حبيبي. بارك الله فيك ان شاء وياك. الله حبيبي، جزاك الله الف خير. Name? Shkelkim Shabani. شكركيم شبانه، ما شاء الله. عبد الرحمن. إمام مسجد القدس. هو امام مسجد كودو شوبال، اسمه الجريه كودو شوبال يا اخوان، هو الامام تبع الجريه. انت تاتي كل يوم وتصلي هين؟ 20. يعني مو كل يوم. okay، مو كل يوم، حسب. لكن انت تعمل في تيرانا. في تيرانا تعمل. نعم. وتسكن هناك؟ نوم هناك ولا هون؟ تيرانا. تيرانا. ما شاء الله. okay okay، ما شاء الله، good. إفطار إن بارك الله بيك حجي، شكرا شكرا شكرا، جزاك الله خير. حاول يترجم لنا لانه لغته العربيه مو كثير قويه. خلينا نسكر الباب عشان نبعد عن السياره يا اخوان. طبعا امام الجامع قاعد يحاول يترجم لنا يا اخوان. افطار مفتوح الساعة 17:30. ها ما شاء الله، تمام تمام. يبدأ الافطار الساعة 5:30، 5 دقائق. تمام تمام حجي، ان شاء الله خير. بارك الله بيك، شكرا. يقول لي الا تجي تفطر يا اخوان، يقول لي الا تجي تفطر هنا. خلونا نفوت على الجامع يا اخوان، نشوف الوضع من جوا شلون. بساطة يا اخوان، الله بساطة. شوف المنظر، شوف احلى الجوامع يا اخي، قسما بالله العظيم ايش راحة نفسية. وشوف الجامع وين يطل، يعني حد صلاتك ما شاء الله تصير super deluxe، يعني امورك تمام، تصلي انت واحلى مناظر وراك وقدامك. طبعا عن جد هاي القرية عبارة عن بيت، بيتين، ثلاث، أربعة، بيت فاضل، خمسة، خمسة بيوت يا اخوان. وما شاء الله هذا الإفطار جايبينه. هذا الإمام ما شاء الله قاعد يجهز. طبعا هذا الجامع يا إخوان من جوا. جامع بسيط. هذا المنبر. طبعا فرش السفر قاعد يجهز للفطور ما شاء الله. والله نشيط ما شاء الله الإمام. برد والبرد والله قمنا نرجف من البرد يا اخوان، عن جد هنا اجواء باردة، لانه في بعض الجبال والمرتفعات لسه عليها ثلج. برد برد. شوف الغروب، الله الله ما اجمل منظر الغروب يا اخي. يا اخي مكان خليك تشعر بالطمأنينة، هدوء. شو تريد احسن من هيك غروب؟ شوف الله ما اجمل الغروب يا اخوان. الله الله على الهدوء. شكلهم بدهم يرممون الجامع. هذا اخ جه. جاء الافطار. استمتع بمنظر الغروب، استمتع بس. خلونا نروح ورا الجامع نشوف شلون المنظر. شوف بالله عليك، شوف. الله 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 الجمال. شايفين الثلج يا اخوان؟ هين كله ثلج، وهين هم ثلج، وهناك ورا ثلج. ذاك إمامنا هناك أظن قاعد يعزم العالم. شايفين في جامع هناك أيضا، بس يعني يمكن تلقى بيتين ثلاثة أربعة وجامع. ما شاء الله يعني في كثرة جوامع بالقرى. شوف الهدوء. والله بحاجة بحاجة إن نروح على القرى الجميلة. والله يا إخوان لما تقعد وتتأمل وتشوف، يعني تشوف عظمة الخالق، كيف رب العالمين خلق الأرض، شلون رفع الجبال وبسط الأرض، وتشوف هالمنظر قسما بالله العظيم يعني خليك تتفكر وتتأمل في خلق الله بشكل مو طبيعي. شوف موقع الحالي أنا وين، أنت في قرى دول البلقان، في قرى ألبانيا، بنص الجبال، في أعالي الجبال وأماكن وعرة، ناس مسلمين لا يتكلمون العربية، في منهم قارئين للقرآن بشكل رهيب. أني اللي شفته بالجوامع الألبانية اللي زرتها يا إخوان، أصواتهم جميلة جدا بالقرآن، جميلة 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 بشكل مو طبيعي، تلاوة وتجويد عجيب غريب. لكن في منهم كثير ما يتكلمون عربي، يعرف يقرأ القرآن بشكل قوي جدا لكن ما يعرف يتكلم عربي. وهكذا حال يعني إمام الجامعة اللي شفناهين وكثير من الناس، في منهم تعب على حاله ويتكلم العربية بطلاقة، يعني موضوع مو سهل. في منهم بكثرة يتكلمون عربي. شوف الجمال، شوف المنظر، وشوف غروب الشمس من هين ومن هين ومن هين. الله يا الجمال. شوف ضوء الشمس شلون يضرب لسه ورا عجبال. يعني جد ما أشتهي أسكر الكاميرا، بس شوف وتأمل واستمتع. السلام عليكم أخي. عليكم السلام. كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. Good، الحمد لله الحمد لله. Good English. You speak good English. السلام عليكم my brother. السلام عليكم، كيف حالك حبيبي؟ السلام عليكم my brother، كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. Everything okay? Yes. No Arabic, no? No, no, Arabic, little no. bit, little bit. But you can Quran leads and Little bit. Ah, okay, a little bit. Yeah. You are also Yes, salah, yes, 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 everything, yes, yes. ما شاء الله. ما شاء صيام? Ramadan? Yes, صيام? yes, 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 yes. No eat? No, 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 آه no, no. good، ما شاء الله، ما شاء الله. طبعا يا اخوان، what's your name؟ Nureddin. نور الدين، ما شاء الله. نور الدين، نور الدين، I am عبد الرحمن. Oh, عبد الرحمن. Abdurrahman. Yeah, are you living here? Yes. Are you yes, from yes, yes, from I this village? Yes, I Ah, okay. live Tirana. Ah, you live in Tirana, Yeah. but you coming here. This Yeah. is your village. Yeah. Yeah, your home is here. Family. No, I driver. Ah, okay, you driver. ما شاء الله. driver. I was in Tirana. I sleeping in Tirana. Ah, Yeah, okay, yeah, yeah, understand. yeah, yeah, ما شاء الله. You will iftar here? Yes, yes. Okay, ما شاء الله. How is the living here with Islam in Albania? I don't know, but Yeah, but the you don't have any problem because you're Muslim? No, It's, no, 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 no problem. I think the many people in Alban Muslims. Yes, Yeah? yes. 18% Muslim Albania. 80, 80%. Yeah, 18. هذا 90% Muslim. تاكيدا على كلامنا يا اخوان، انا بردان لساني لابس الطاقيه. تاكيدا على كلامنا يا اخوان، اخ نور الدين زاد يقول البانيا اغلبهم مسلمين. Okay, ما شاء الله. Do you have a family? Yeah, Your yes, wife, yes, yes, family, yes, yes. baby? No, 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 No no, baby? no, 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 no. ان شاء إن شاء الله، الله، يا إن شاء الله. ربي يرزقك ان إن شاء شاء الله. الله باذن الله. حبيبي، حبيبي نور الدين، بارك الله بيك. انا I'm so happy to meet you, bro. Thank you so much حبيبي. Thank you so Thank much. You're welcome, bro. See you. See you, see you, See bro. والله ناس طيبين يا اخوان، يعني هم يستقبلونك، يسلمون عليك، يعني جميلين جميلين، اهل القرى جميلين جدا. طبعا هو اصله يعني من هين، بس ساكن بتيرانا، وهو شوفير، يعني يظل يروح ويجي لجاي، يجيب اغراض ويجيب اموره على الجري. كان نور الدين اخوان يقول انا عندي اصدقاء من دول عربيه، from Arab country. Yes, I have Yeah. big friend Arabia, Morocco, Tunisia, Algeria. ما شاء Yeah, I have الله. Lived 20 years Italy. Yeah, you living Yeah, in Italy yeah, about Italy. 20 years. See, 20 years. Ah, I have okay. have big friend here ما شاء الله. Muslim. In Italian. In Italy. See, Ah, okay. 3 years live London, Yeah. anche London, Turkey, Morocco. اه ما شاء الله. See. You was in Morocco too? No, I like, but no. Yeah, no, لا. I ان شاء الله، like. ان شاء الله، maybe، إن ان شاء الله. إن شاء الله. In future, yeah, maybe ان شاء الله. إن شاء الله. But in Albania you have no Arab friends? No, no. So one India Muslim. Okay. See, one Ah, India, my friend live Tirana. اه okay، حبيبي والله نور الدين، حبيبي. See you later. See you later, bro. See you later. اخوان، خذينا رقم اخونا، يقول الا تاخذ رقمي، وان شاء الله بس تجي مره ثانيه نطلع انا وياك بسيارتي، لانه انا مستاجر سياره هذه. قلت له ما تروح، كنت انا بدي اروح على الجوامع اللي موجوده هين بشكل عام، لكن No, I like yeah, you go here. Yeah. Okay. I see. See, come. Ah, okay, will come Yeah, yeah, with yeah, us. yeah. Okay. Po, ne, më vjen gjenof se a rrugë e keqe dhe makina këtij nuk futet. Mor polis stradën ta çoj. Zije se kam يقول اعطاني رقمه يا اخوان، يقول ان شاء الله بس تجي مره ثانيه راح نطلع على القرى الثانيه وطلعك بسيارتي، لانه سيارته حاليا مو عنده الدفع الرباعي، بس يقول ان شاء الله عندي سياره دفع رباعي، بس تجي مره ثانيه نروح انا وياك بيها. خذ رقمي، قال سجل رقمك عندي وان شاء الله ارسل لك، وبس تجي مره ثانيه بس خبرني قبل بوقت. نور الدين، ان شاء الله حبيبي. إن شاء الله you call me. I will call you ان شاء الله. Okay, po kur del to? And another time, I think You call me, Yeah. hey, Nureddin, tomorrow I won't go. Okay? ان شاء الله، ان شاء الله. Day per tomorrow. ان شاء الله. Okay. ان شاء الله. Yeah, speak con my family. Yeah. Take kore, I won't go. Ah, okay. Thank you so إن شاء الله. much. والله, that is very nice from you. Thank you. No bro. problem. Thank you, والله. Thank you so much. هذا الوحش اخوان. عندكم سيارات دفع رباعي يطلع، يعني غير هيك ما يمشي الحال. This is dangerous or not? Crazy. Crazy. Oh, يقول مجنون. Yeah. You can just translate for him. Thank you, my brother. الله أكبر، الله أكبر. صار الأذان يا إخوان. أشهد أن محمد رسول الله. قال لنا تعال انتقم بينا. قلت له والله يا اخي يعني ما يصير، ما يجوز، يعني انتم اكبر مني وانا ام بيكم، ما يجوز. يعني شوف طيبتهم لوين، يعني ما يعرفني زين. قال لي تعال انتقم بينا. جاب لنا مي، يقول لي الا تفطر، جزاك الله خير، بارك الله بيك حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. صلينا المغرب وهذا فطورنا ما شاء الله المبارك. نقول بسم الله مع الناس الطيبين. شوف ما أجمل القعدة معاهم الجميلة. بسم الله، كل واحد ما شاء الله عنده كيس. وهذا الحجي، سلام. قول بسم الله حجي، يلا بسم الله. اخوان ما شاء الله هذا فطورنا عبارة عن معكرونة، قطع صدر دجاج، شوربة، تمر، خبز، مي، وبرتقال. ما شاء الله يعني الوضع جميل ما شاء الله، يعني الخير كثير. ويتجمع ما شاء الله افطار جماعي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونفطر. ما نريد نصورهم كثير على الافطار مشان ما يستحون. خلصنا فطور الحمد لله، ونقول لهم شكرا والله العظيم. كانت الجلسة قسم بالله لذيذة جدا، يعني كأنك قاعد انت بالبيت راحة، وقاعد بالمسجد وتفطر فطور جماعي مع اخوانك من غير مكان، مع الامام والاشخاص الطيبين، يعني قعدة من العمر والله. يعني اخوان جابونا قالوا الا نشرب قهوة قبل ما تروح، لازم نشرب قهوة مع بعض. جابونا على المقهى، لازم نشرب قهوة مع بعض. يا اخي ايش قد طيبين هالناس. وين تقعدون؟ Where you like? This big, I think it's good, yeah? Okay. For all, yeah? Here? Yeah? Okay. Or here? What do you want? What do you want? Where you like? Huh? Where you like? Here. The Hoja say here. Thank you, my brother. Thank you so much. Thank you. بسم الله. السلام عليكم حبيبي. قاعدين مع الإمام ما شاء الله، نشرب قهوة مع الإمام. كافي حج، جزاك الله خير يا أخوان. القعدة حلوة مع الشيخ أخونا نور الدين والحج الشيني ما شاء الله. What's your name عمي؟ رجب. رجب. رجب طيب أردوغان. عمي أنت أردم. آدم ولا أردم؟ آدم. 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 Yeah, آدم. okay. Jordan. آدم. آدم. The first person in the world, yeah? آدم ما شاء الله عليه السلام. والقهوة معاهم يا إخوان. What's your name, bro? Hilson. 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 But no, this is Muslim's name? No. Hilson. Name in the America. Okay, American name. Okay, okay. Nice bro. والله قاعدة معاهم طيبة يا اخوان. طبعا معانا الحجي هذه بنته، يعني نشرب القهوة الاسبريسو يعني عن طريق الإيطالية، إجباري ندهن الكاسة من فوق. طيبة والله ما شاء الله. I like it. Coffee. This is the first time I drink coffee in البيت. هذه أول مرة، أنا أول مرة أشرب قهوة. Coffee. First time. In Albania, people in the coffee consume in 2, 3, 4. قهوتهم يا شباب طيبة والله، بس يعني قوية جدا يعني. قهوة الجريء ترك المحجي. شكرا لك، جزاك الله، جزاك الله خير. It was everything. يعني ما شاء الله كان كل شيء جميل، كل شيء، بارك الله فيك. شكرا لك يا عمي حبيبي، شكرا لك، شكرا لك، شكرا لك.